الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم نودي ثواب هذه القراءة القرآن الكريم إلى روح المرحوم المغفور الشهيد السعيد أنيس شهزاد. اللهم اغفر له وارحمه واجعله عندك في العليين واسكنه في سيد جنتك واشره من النبي وأوليائك العظماء الكريم. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وارحمه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم